السلام عليكم، رمضان مبارك. اليوم رجعت لكم بتحلية بمذاق شوكولاتة، مذاق رائع وسهلة التحضير. دينا حوالي 100 غرام تاع بسكوي، ودنا 40 غرام تاع دهان مذوب، حوالي زوج مغارف، وبسسنا الكاطو تاعنا مليح. والآن درنا الكاطو تاعنا في قوالب التقديم. نديرو 120 غرام تاع سكر، نزيدو لها 40 غرام تاع فرينه، ونزيدو لها 30 غرام تاع كاكاو. بعد ما مزجنا كامل المواد الجافه، زدنا 200 مليلتر حليب، يعني حوالي كأس تاع قهوه، وزدنا صفار بيضاء ونمزج الكل. الكاسرونه تاعكم نديرو 4 تاع كيسان تاع حليب ونحطوهم فوق النار على نار هافيه غير باش يدفى الحليب. اذا بعد ما الحليب تاعنا راه دفى، نحطو هذاك الخليط اللي درناه من قبل ونقعدوا نحركو على نار هافيه حتى يصبح المكون تاعنا يغلي ويدير فقاعات. نطفو الفرن. اذا بعد ما غلا هنا طفيت الفرن تاعي، درت طابله chocolat noir وراني نخلط مليح، ثم نزيد حوالي 40 غرام تاع دهان. بعد ما زينا التحلية تاعنا، هذا هو القوام تاعها كيفاش جا. نتمنى تجربوها وصحة رمضانكم.